وآله وسلم. ولقد ورد أن أمير المؤمنين عليه السلام قال للإمام الحسين عليه السلام: احتفظ بها وأحسن إليها، فستند لك خير أهل الأرض في زمانه بعدك، وهي أم الأوصياء. وعاشت السيدة شهزنا أو شهربانويه مع الإمام الحسين عليه السلام تنهل محمد. وآله وسلم أحست السيدة شهربانوي بقرب ولادتها، وأخذها الطلق، وبينما هي كذلك إذ وضعت بالإمام أفضل صلي وسلم عليه فاطمة الزهراء، الحسن والحسين، زين العابدين، أئمة المعصومين. ما ناخذ وقتكم واجد إن شاء الله. استريحوا، حياكم، استريحوا. فضي بس المستهل البسيط هذا. ساعة مولد السجاد عيش الفرح والأعياد، ساعة مولد السجاد عيش الفرح والأعياد وياي. ساعة مولد ساعة مولد السجاد عيش الفرح والأعياد، ساعة السجاد عيش الفرح والأعياد. يا محلى اسمه هالاسم من جده، واللي يحب الوصحنا انوده، نال الشفاعة وحيدرة ما يرد، فوز وسعادة ومرجلة يا سعدة، يفرح ما بين الأشهاد عيش الفرح والأعياب. ساعة ساعة مولد نور الإمامة بغرته شع ولاح، خدامك احنا من عالم الارواح، نور القمر من نوره مثل المصباح، الافلاك خجلت والنجم يمه طاح. يا سيد كل الاسياد عيش الفرح والاعياد، ساعة مولد منه بزمانه مثل منه اليعبد، صايم نهاره وليله دايم يسجد، سجاد هايل أمه دوء من ردد، يعجز قلمنا ويجف نكتب ونعد، نوره وجماله يزداد عيش الفرح والأعياب. ساعة جازي عدوه دائما بالإحسان، هذا ربيب الباري ويا القرآن، لا ملك قبله يسبق، لا ملك قبله يسبق ولا سلطان، بمحبته متفاخرة انس وجان، لا إرادة تنقاد عيش الفرح والأعياد. ساعة مولد السن تصفى النفس والروح بحب أهل البيت، صاير ذكركم لحن بيه تغنيت، والتابع لكم سيدي حي وميت، وعلى الرسول وآل أنا صليت، بحبهم يحصل المراد عيش الفرح والأعياب. ساعة آه
آخر فقرة إن شاء الله. جاهل بتولة طاهرة أم الأطياب تحفظ حفلنا وتحفظ كل الأحباب، والدار سالم يرجع كل من غاب، نرفع إيدينا بالدعاء نريد جواب، والحفل دايم ينعاد عيش الفرح والأعياد ساعة مولد السجاد. ومن نور نور الله جل جلاله، هم التين والزيتون والشفع والوتر، مهابط وحي الله خزان علمه، ميامين في أبياتهم نزل الذكر. سرى سرهم في الكائنات وفضله، وكل نبي فيه من سرهم سر، على بهم قدري وفخري بهم غلا، ولولاهم ما كان في الناس لي ذكر. أفضل الصلاة والسلام.